Hi everyone, welcome back. فيديو اليوم حيكون عن how to get the perfect base, flawless finish, full glam foundation, concealer, كل هول الاخبار، powder, baking gonna last you، بلا ما يزيت وجهكم، بلا ما تحسوا انه okay من هون عم بجمع ال foundation. So if you wanna know how to get the flawless finish, please خليكم عم تحضروا. I zoomed you in شوي صغيرة. اهم شيء هو ال skin care. اذا ال skin care تبعكم او الروتين تبع العناية بالبشرة تبعكم déjà منه مزبوط، او مثلا ما عم تتبعوه وحاسين انه بشرتكم منا منيحة، هذا اول شيء حيخليكم تكرهوا انه تحطوا foundation، او حيخليكم تحطوا زيادة حتى تخبوا اذا في عندكم شيء بالوجه. so اهم شيء تتبعوا skin care routine، في يكون من شيء كثير بسيط، حيلا face wash بيكون بيناسب بشرتكم، و moisturizer. I think هول هن القصص الاهم يلي انتم بحاجة لها، ما يكون بحاجة ل toner و serum وكل هول الاخبار. اذا انتم حدا من عمري يعني 21، it's the perfect time حتى تنتبهوا على بشرتكم. So a very good face wash، حسب اذا انتم بشرتكم مزيته او combination او very dry، good moisturizer. واذا بدكم فيكم تستعملوا an under eye cream. في كتير ناس يمكن تلاميذ جامعات او بيشتغلوا، they don't wanna buy such things. حكيت كتير عن skin care، خلينا نبلش. اول شيء عملته قبل ما ابلش كل شيء، رطبت وجهي بال Clinique iD. حاستعمل under eye cream، فيكم ما تستعملوا، برجع بعيد، بس بستعمله كرمال بس حط concealer، لانه بدي كتير powder حتى ما يبين ناشف تحت العيون. so بحط هلا هيدا من L'Oréal Revitalift Filler Hyaluronic Acid. اول شيء بدكم تحضروا الوجه او to prime your face. اذا عندكم كتير pores او هول الخويت الصغار، اهم شيء تستعملوا a filling primer مثل the Smashbox Photo Finish او ال Benefit Porefessional. هحطه directly على وجهي since انا اللي عم بستعمله. هال partie هون بجرب قد ما فيي ما كتير قرب على المنخار لحتى ال foundation بس حطه ما كتير يتحرك. هون لانه عندك كتير texture. هلا I'm gonna bring the glow back to my face. حكون عم بستعمل MAC Strobe Cream، هيدا بال shade Pink Light. شايفين الفرق؟ ليكو هيدا الميل، ليكو هالميل. حستعمل من Kiko Milano Radiant Touch Creamy Stick Highlighter، هذا بال shade 100. ما ححطه دغري على الوجه لانه بحس هيك it's gonna look like a block of highlighter. So ليه ما عم بعمل هيدي step بعد ال foundation؟ في اعملها، بس بحب ال glow او radiance من الوجه تطلع من تحت ال foundation. Foundation حاعطيكم two options بعقده. هلا انا بركب بعمل mix بين هول الاثنين. ال NARS Natural Radiant Longwear Foundation، هذا بال shade Punjab، و Born This Way من Too Faced بال shade Warm Beige. كتير حلوين، بضاينوا كل النهار. This is a very very glowy foundation، وهيدا it's more on the satin finish، so حسب انتو your skin. I'm gonna go with this one وشوية صغيرة من هيدا. كل واحد فيه يعمل blending لل foundation تبعه بالطريقة اللي بده اياها. You can use a brush, you can use a sponge, you can use your hands، بدكم اياه. انا I prefer to use a damp beauty blender. فيكم تستعملوا حيلا نوع sponge، مش هذا بالتحديد. هلا لانه خلطتهم I'm just gonna put foundation. هبلش من هون. اهم شيء اللي بشوفه اكثر شيء العالم عم تعمله هو انه بتجر foundation. No, just press it into your skin. واكيد ما تنسوا الرقبة. ما في لكم قد ايه بشوف عالم من هون لون، من تحت لون تاني، so just blend it. بعدين شو بيبقى على ال sponge بحطه على منخاري. ما بحب كتير كتر على المنخار لانه هيدا اكتر partie بالوجه دغري بتزيت. ما تنسوا to blend into your hairline، لانه كمان ما في لكم كم مرة شايفة ناس في هون زيح، so ببين مثل كانه في mask. هلا اذا عندكم كثير سواد بالوجه، اللي بنصحكم انه تستعملوا anti-cernes يكون فيه peachy undertone حتى ما تستعملوا color correcting. لما تستعملوا shade فيه peachy undertone بتكونوا عم تلغوا السواد، لانه بال color correcting wheel اللي بيعمل cancellation لل black هو the peach color. بستعمل انا NARS Radiant Creamy Concealer بال shade Custard، وما بدي اياه يكون كثير فاتح على وجهي لانه بدي اياه يكون شوي قريب لل foundation تبعي، لانه I don't want really bright eyes. بهداك ال look I had really bright under eye لانه كان ال eye look تبعي كثير قوي، so I had to brighten my under eye. عطول اذا بتلاحظوا ببلش من تحت، ولا مرة ببلش دغري من تحت العين. I like to blend it into the foundation، هيك بعطي شوي صغيرة وقت لهال partie انه هيك تقعد تحت العين، so I get more coverage. We tend to have shadow حوالي التم اللي هو ببين مثل انه عنا mustache، so the only way to do this انه to put concealer، لانه we ما عنا غير حل. بين كأنه ما عندي شفاف. هلا you work حسب انتو وجهكم. انا وجهي لانه كثير مدور ماني بحاجة اعمل كل هيدا ال triangle وهيك، I just put where I need، وبال contouring انا بضب وجهي مثل ما انا بدي. خلصنا من كل شيء cream products، بدنا نثبت الوجه. اذا ما بنثبت الوجه ووجهنا مزيت، اول شيء كل هال partie اللي تحت بتختفي، لانه اكثر شيء بندق بوجهنا او اذا سلمنا على حدا. So set your face. ما ضروري تعملوا baking، بس ثبتوا وجهكم. Trust me, it's gonna make a huge difference. حتى لو انتو you have dry skin، الطريقة اللي بتثبتوا فيها او نوع ال powder اللي بتستعملوه معقول كتير يساعدكم انه ما تحسوا انه وجهكم منشف. عم بستعمل من Huda Beauty Easy Bake Loose Baking and Setting Powder، هيدا بال shade Pound Cake. الحلو بهيدا ال powder انه it makes your skin look flawless. عن جد بتحسوا مثل كانه ما عندكم ولا pore، مثل كانه في فلتر على وجهكم. اكيد تتاكدوا انه ما في شيء تحت العين، ما في تعجات، ما في كسرات. بال sponge تبعي هي ذاتها بدي نتفه صغيرة بالاول and I press it into my under eye. شايفين؟ Wow, okay. من هون نحن ثبتنا المحلات يلي هي اساسية بالوجه، اللي هن تحت العين، ال T-zone تبعنا، بس بعد في عنا ال outer perimeter of the face بعد ما ثبتناهم، والجبين. اللي حاعمله انه حاستعمل powder foundation. اكيد فيكم تثبتوا بزيت ال powder، بس انا بفضل powder foundation لسبب. اول شيء بتخلي ال foundation يتثبت اكثر بمحله وبتعطيكم شوية coverage زيادة. حكون عم بستعمل ال MAC Studio Fix، هذا ب shade NC42، فيها شوية لون. من هون I'm gonna press this powder into the skin. ما بدي ابرم لانه اذا ببرم ال foundation it's not set, so it's gonna be a mess. So the most important step اللي هي set your face, spray your face. ما تخلوا وجهكم هيك بس powder, you have to set in between. So اللي حاستعمل هو ال NYX اليوم، ما بعرف عبال استعمله. So I'm gonna bake شوي صغيرة تحت العين، مش كتير، just a little. We're gonna bronze, contour، ما بعرف شو بدكم تسمون. حاخد الهولا من Benefit, it's one of my favorite. إذا ما كنتوا عارفين شو تشتروا bronzer، إذا بدكم bronzer بيمشي على كل skin tones، use this one, trust me, it's amazing. ما بتعطل هم okay اي shade بدي اجيب، شو هيدا وكيف وهيك. من Flormar هيدا it's a bronzing powder، هيدا بال shade Rose Gold 02. I work it out. هذا شو الزيح؟ ما بعرف ليه مبين في زيح، بس هو in reality ما في زيح. أول layer is done. حارجع رش setting spray. We're gonna blush. ال blush رح اكون عم استعمله هو من this palette، هيدا من Sephora Vivid Heart palette. هول هن الالوان اللي بقلبها، بيجي يكون two blushes، واحد بيجي satin finish، واحد فيه more shimmer. It's a highlight و contouring shade. This brush هيدا جبتها من مطار قبرص من لارنكا، so ما بعرف اذا في منها هالماركة بلبنان او لا. اسمها Better Elite، هيدا 32 Yachiyo blush brush. Sorry if I'm pronouncing anything wrong, I have no idea. Anyway، كتير حلو هيدا الريشة، كتير حبيتها. It's perfect for blush. So حاخد هول الاثنين سوا، حاخلطهم. Why does it look orange? It's not, it's pink. عطول شو ما عم حط على وجهي عم مبين انه it's orange. It's pink. حاخد fluffy brush واخد ال shade اسمه Field. حاخد ال Kat Von D Shade and Light palette. في كثير controversy على Kat Von D. I just stay away. I love this product, so I'm gonna use it. Anyway، حاستعمل هيدا ال shade وهيدا اثنيناتهم and contour. It's the easiest way to do it. My only favorite highlighter هو Anastasia of Beverly Hills مع Amrezy. It's amazing. Fenty Beauty is amazing، بس الحلو تبع Amrezy انه بيعطيكم a finish like it's perfect, literally perfect. هلا to make it intense اللي فيكم تعملوه انه take your setting spray. Okay, this is For my nose بإيدي، بحب أكتر بالإيد لأنه it's more precise على الدقن، لأنه هيك it brings it forward أكتر. إذا مفكرين إنه we're done, we're not. Highlight, we're gonna keep going. هيدا ال highlighter palette من Sleek، هيدا it's the Cleopatra's Kiss 033. حاخد هيدا ال gold shade اللي هون، ما لهم ارقام. حاعمله هلا I'm gonna do my eyes بسرعة وارجع حتى نخلص the lip color. That's it. هذا هو finished look. Flawless skin, very dewy, highlight, full coverage، بضاينكم لوقت كثير طويل بل ما تحسوا انه it's gonna be cakey. إذا حبيتوا هذا ال look make sure to give it a big thumbs up و let me know شو حابين تشوفوا next time. Maybe I'll do like my everyday type of makeup إذا عبالكم. And yeah, that's it. Thank you guys so much for watching. I'll see you in my next one.